خدعان في الفلسطين. وين الامر بالمعروف والنهي عن المنكر؟ وين اللي الله بده يسالنا عنه؟ وين اللي الله بده يسالنا عنه؟ قاعدين عم تتفرجوا؟ مبسوطين باللحن؟ راضيانين بصيدا؟ صيدا الدين والالتزام راضيانين فيها؟ وين المخافة من الله؟ مبسوطين؟ معك 10 دقايق انا راجع، ممنوع توقفي يا وقتي. حيدخل ناس كبيرة اكبر من اللي انتم عم تتوقعوا على الموضوع.